الآن باللوحة التهامية ومع الأستاذ حمدي الزبيدي، ماذا يقول لنا باللوحة التهامية؟ بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، نبارك لكم هذا العيد المجيد، وأحب أن أحيي المايسترو الدكتور أحمد فتحي ابن حارة الحوك، ومن حارة اليمن، من حارة اليمن إلى ابن حارة الحوك. ثم أحيي سيدة السلام، سيدة الأمان، وأقول لها لابد أن تكوني أقوى من ذلك، لأن القوي يستطيع أن نقول باللهجة التهامية أن يطص الحر برد ويدعس على الشوك وهو يستلذ. نحن أقوياء بك لأنك ثورة. اللوحة ستبدأ من عندي ثم الأستاذ عبد الرحمن. حكاية فتحي، أبدأ بابن بلادي. فتحي ترايا وطن، لابس شميز أسود. فتحي ترايا وطن، لابس شميز أسود، جالس ورمشه رسم حرفين من أبجد. الدال درزاً ألم، والجيم يرحم صد. الدال درزاً ألم، والجيم جرحم خد. فتحي كان يقترب يسمع الدوي مرعد. فتحي وقف وانتبه من هول ما شاهد. هو شاف صنعاء بساطم صدر تتنهد، وشاف ساحل عدن جزره يعادل المد، وشاف صعده على بردم فتن تجمد، وشاف حتى مصرق في كل يوم تزيد. وشاف حتى مصرق في كل يوم تزيد، وشاف حاجات لا ترقد ولا تهمد. فتحي مثلي ومثلك لو فرح أيد. فتحي مثلي ومثلك لو فرح أيد، ولو غثي قام لما حراب يتهجد. واللي تراياه بين له مية مقصد، اللي تراياه بين له مية مقصد. وفز فتحي، يعني قام من النوم، فز فتحي على ثورة تنور غد. فز فتحي على ثورة تنور غد. من فاء اسمه رسم فبراير الأسعد، من فاء اسمه رسم فبراير الأسعد. شمر بمعزوفته غنى لها وانشد. فتحي أتى من تهامه شامخ قوي يد. فتحي وطن يا جماعة، فتحي وطن يا جماعة، وأحمد غلب أحمد، وأحمد غلب أحمد. السؤال الثاني الإجباري إلى المذيع. الأستاذ حمد الزبيدي شاعر الثورة، ماذا قلت للمرأة في ثورة فبراير؟ طبعا في يوم 17، في يوم 17 طبعا عشان ما تزعلش توكل، فكان البداية مع فتحي والنصف مع توكل. كان في يوم 17/2011 عملنا رسالة للمرأة اسمها شمس نوبل بدفتر الخلد صغنا أحرفا ذهبا، ومن دمانا أضأنا فيهما كتبا. إن أشرقت شمسنا ليلا فلا عجب، لأننا من بعثنا المجد مذ غربا. يا شمس نوبل يا رمز السلام، ومن مثل التوكل سلما قاله الأدبا. وكم فرحت، كم فرحت، وكم فرحت لنين التاج وهي على درب النضال، فطاولت العلا شهبا. أختي توكل لا تصغي لما حقدوا، أختي توكل لا تصغي لما حقدوا، واستكمل النهج إذ فالنبع ما نضب، واستكمل النهج إذ فالنبع ما نضب.
بلقيس تزهو وأروى بسرور بكت وأرض حمير أهدت ثورتي رطبا. من نهج بلقيس شاورت الرجال كما قد شاورت عين قد شاورت عن يقين الحق عين سبا. ترسم فجرها بالروح تجتاز الصعاب كل نجمة في الظلام صابها دم الشباب. كلمة ترسم فجرها بالروح تجتاز الصعاب كل نجمة في الظلام صابها دم الشباب. كل خطوة في طريق الفجر أولها عذاب كل خطوة في طريق الفجر أولها عذاب. هزموا الطاغوت حتى بات يحلم بات يحلم بالسرى.
نحن سلما قد مضينا فوق أجنحة الصباح وصمدنا واعتصمنا رغم أنات الجراح نحن سلما قد مضينا فوق أجنحة الصباح وصمدنا واعتصمنا رغم أنات الجراح وكتبنا من دم الشهداء ملحمة الكفاح وكتبنا من دم الشهداء ملحمة الكفاح نحن باسم الشعب ثرنا نحن ثرنا وبه نلنا النجاة وثرنا على الحاكم المفسد خرجنا على الطالب المعتدي وثرنا على الحاكم المفسد فلن يسكتوني وهذه يدي سترسم بالسلم وجه الغد خرجنا على الظالم المعتدي وثرنا على الحاكم المفسد خرجنا على الظالم المعتدي وثرنا على الحاكم المفسد فلن يسكتوني وهذه يدي سترسم بالسلم وجه الغد بفبراير المجد ثرنا أباه فتى شاركته الكفاح فتى بفبراير المجد ثرنا أباه فتى شاركته الكفاح فتى وسرنا لنسقط عرش الطغاة فكلنا الخلاص وكلنا النجاة شباب ضياء الضياء بلادي تراك شموخ السماء ونحن الشباب ضياء الضياء صباح الحياة حلمنا به لتسهو بنا يمن الكبرياء بلادي تراك شموخ السماء ونحن الشباب ثائر ثورتي في دمي هديل الحمام هتاف فمي أنا ثائر ثورتي في دمي هديل الحمام هتاف فمي
زرعت بصدر السماء علمي، وفي الأفق حلقت كالأنجم. أنا ثائر ثورتي في دمي، هديل الحمام يتاف فمي. أنا ثائر ثورتي في دمي، هديل الحمام يتاف فمي. زرعت بصدر السماء علمي، وفي الأفق حلقت كالأنجم. فها هنا تبعث الأجيال والأمم. هنا القلوب، هنا القلوب الأبيات التي اتحدت. هنا الحنان، هنا القربى، هنا الرحم. هنا الشريعة في مشكاتها لمعت. هنا العدالة والأخلاق والشيم. هنا العروبة في أبطالها وثبت. هنا الإباء، هنا العلياء والشمم. يوم من الدهر لم تصنع أشعته شمس الضحى، بل صنعناه بأيدينا. قد كونته ألوف من جماجمنا، وألفته قرونا من مآسينا. بحثت عن هبة أحبوك يا وطني، فلم أجد لك إلا قلبي الدامي. حضرنا الأكارم، نبقى نحن وإياكم مع فقرة الفلكلور الشعبي ومع الفرقة. Thank you.
ثورية، ثورية نسائية حرة، وطنية باقية سرمدية، ما دامت الروح في الجسد والأجل في يد باريه. تحية أحملها من ثائرات الحديدة الأبية إلى المناظرة الثائرة، فخر حرائر اليمن والعالم أجمع، الأخ توكل عبد السلام كرمان، وهي أيضاً للموسيقار الفنان أحمد فتحي. ونقول كرمان أهلاً، كرمان أهلاً رددت شطآني، كرمان أهلاً رددت شطآني، واستقبلتك بلابل الأغصان، شمخت بك كل البلاد فأنشدت، شمخت بك كل البلاد فأنشدت أهلاً بفخر حرائر الأوطان. فأهلاً، أهلاً بالمرأة اليمنية الحاضرة بقوة على مدى التاريخ، واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فلم نأتي اليوم لنعدد مناقب وسجايا المرأة اليمنية ولا نسرد ما قدمته في ثورة فبراير المجيد، فدمها أبلغ كلام. ولا جئنا لنطالب بحقوق أو استحقاقات، فقد ولى عهد المطالبة، ونحن اليوم في زمن انتزاع الحقوق والحريات. Thank you.
مساؤك أنت فبراير يبث شذاه في اليمن. مساك أنت فبراير يبث شذاه في اليمن ويطرب هاجس الشاعر ليكتب أجبل الفن. تغنى في قصائده لصوت الحق في وطني، ففيك نخلد الذكرى بأنوار مدى الزمن. صرخنا فيك صرخات من الأرياف والمدن، نقول بكل همتنا لأرض الحب لا تهني، بأيدينا سنبنيك. هل ستشاركون في بناء اليمن الجديد؟ أين أياديكم؟ بأيدينا سنبنيك. الشعب يريد بناء يمن جديد. يريد بناء يمن جديد. بأيدينا سنبنيك، بأيدينا سنبنيك ونمسح دمعة الحزن. فأنت حبيبة القلب، هل تعرفون من هي حبيبتنا؟ فأنت حبيبة القلب وأعشق تربة اليمن، وأعشق تربة اليمن. مساؤكم ثورة أكملها. يمنية أمي وهذا وصفها، لما إلهي للعدا جلاك أسطورة التاريخ ينبئ مجدها أن الحياة كئيبة لولاك، فدمي فداؤك إن تعمد أبلهن إفزاع أمنك. فدمي فداؤك إن تعمد أبلهن إفزاع أمنك أو بلوغ علاك. إن طوقوني بالحديد نزعته كي لا أراهم يسرقون صباك، لا يعلمون بأن حبك نابع من قلب طفل عاش تحت سماك. أرضعته لبن الشجاعة سائغا فمضى إليك وروحه تبداك. المقطوعة الأخرى للموسيقار أحمد فتحي ابن تهام البار. أقول وطن التهائم مغصوب على القحط على الوهن، غرباء نمضي ليس يوقفنا أنين الجوع، تعويذة الموت قطار العمر ووجه أطفال يشيخ، وأحلام على رصيف اليأس يحييها الأمل. سكبنا نوحنا في كأس خمرتنا ثملنا، وصوت الحق صداح فلم يثمل. تهاميون تعامل كل عن أخدود مصرعنا، ونار في الحشا تشعل. وسار الجمع مبتعدا نسوا تاريخ ساحلها، وأيام الصبا الأجمل تحاصرنا براءتنا وتسقينا خنوع الصمت لا نخجل. تهاميون هب البحر من بركان ثورتنا، وهذه البشرة السمراء تروي وردة تذبل. تهاميون هب البحر من بركان ثورتنا، وهذه البشرة السمراء تروي وردة تذبل. تزاحمنا ضجرنا صرخنا تهاتفنا بأعلى الصوت، تهامة نبض وحدتنا هي العنوان، هي الإنسان. ستبقى حرة شهباء لن تفنى ولن تقتل. لثوار 11 فبراير باسم الثورة أقول أنا الثورة. رددوا معي أنا الثورة. أنا اللي أموت بلادي شامخة حرة، أنا اللي لو بكان الناس يفز الشعر من ضلوعي، بحر يجري بحر يجري وفيض إحساس، حشاها الظلم ونهر الدم ما يثنيني عن حلمي، ولو يسكب ألف مرة أنا الثورة. في فبراير رأيت الحلم له نوماس وله شعب ما تدفن طموحاته لو بهباس، رأيت الشاب والشايب
وكيف ان الزمن غالب وصوت الحق في موطني ضايع وغايب، وظن الحاكم الجاير ان الوطن حاير بيقضي في السكوت عمره. انا الثورة في فبراير سقيت هالارض من دمي وقلت ادعيلي يا امي، بلادي صوتها مبحوح تصرخ زاد بيهمي. ايا بلادي ايا امي، انا بدونك نخل مغروس ما يثمر، نخل ضامي نخل ميت تجرع سم من هالحكم، وردي ذابل زهرة. انا الثورة انا الثورة، تهامه دقت الناقوس وصارت على الفساد الدوس، كان الليل يحاصرها تعيش الوقت في كابوس، وفجأة أفزعت على هالكون، وفجأة أفزعت هالكون، حنا عرض منا روس حتى يسلبوا أرضي وناري يشعلوا جمره. أنا الثورة أنا الثورة، وهذا اليوم هو ثالث أعيادي، مدري هالفرحة تلبسني ولا الحزن فرقادي، وجع الليل وسهادي وصالح هالفرح لم يوم، وكيف أفرح واتبسم وأسلى وعيني تبكي أولادي. شهيد الأمس في قلبي رصاصة في صدرها العادي، نبضي هو من نبضه موته عيد ميلادي. شهيد الأمس في نبضي، شهيد الأمس في قلبي رصاصة في صدرها العادي، نبضي هو من نبضه موته عيد ميلادي، وعيني في الثرى الطاهر يشوفه كل أحفادي، نور الله في عيني وفي قبره. أنا الثورة عروسة البحر الأحمر ما حدا ينكر، عروسة البحر الأحمر ما حدا ينكر، دي تشتهر بالحلاوة الحب دي فيها طيبه لها هو مثال الحب دي يزهر، وكم يا شواهد على ذلك نحكيها. عروسة البحر الأحمر ما حدا ينكر ما سفروها السرق والنافذين فيها، أحييكم ضيوف ومستضيفين، كل منا قد عمل بإخلاص نية، إلا أنا جبت الرسالة والتحية. كل منا قد عمل بإخلاص نية، إلا أنا جبت الرسالة والتحية، وكلنا واحد ولا شي فرق يبقى بين هذا بين هاتية وذية، وانت فرقنا المدن وطباعها والسياسة واختلاف العنصرية، ما تفرقنا اليمن يبناها، كلنا نبقى سواعدها القوية. ما تفرقنا اليمن يبناها، كلنا نبقى سواعدها القوية. ودام حبك يا يمن فيني سكن، شل قلبي والكبد حل الكلية، حرص قلبي في هواكي مثل ما حرص من يوصي ومن شلل وصية، اسمها في وسط قلبي ناحته، والعلم في وسط قلبي مزهرية، في يمين القلب يسكن شعبها وفي يساره كل فكرة منطقية. اسمها في وسط قلبي ناحته، والعلم في وسط قلبي مزهرية، في يمين القلب يسكن شعبها وفي يساره كل فكرة منطقية. ساعدي ليمن بواسل شعبها، وساعدي ليسر ليوث الكاسرية، ذي حما ومقدل يمن بفعالهم هم سياق الوحدة الغرة القوية. والدلالة أنها وحدة أخاء اجتمعنا تحت ظله مستوية، نحتفل وأيضا نناقش رأينا، نوجد الحل الموحد للقضية. لا بكت صعدة فدمعي دمعها، وإن عدن صاحت أهديها شوية، ولو تهامها طالبت في حقها كلنا للحق بان وقف حمية، ولو وقف صف المطالب كلنا، ولو تهامها طالبت في حقها
كلنا للحق بانوقف حمية، ولو وقف صف المطالب كلنا بانقودة من صباحة للعشية، كلنا أبناء دولة واحدة لا نهض واحد تسلح بالبقية. كلنا أولى دولة واحدة لا نهض واحد تسلح بالبقية. اسمعوا قولي ولكن وثقوا، لأن ما أقوله أنا يحسب علي، من وقف في الحق بانوقف معهم من يقود الباطل القاعصية. بالحلول الشافية والناجحة كلنا نعمل لدحر الفوضوية، بالتفاهم بانقوي صفنا بايسود الأمن رغم الهوشلية، كي نحقق بانحقق إن طلبنا مالنا وما نزود في مطالبنا وقية، كي نعانق مجد أرض الطيبة. كلنا نعمل بجدية ونية، أمي تعمل أختي تعمل وأبي يغرس الأخلاق فينا لرقية، فبجودي وبجودك أنت سيسير الشعب حتما في مضية، أنت أم الجيل أنت قدوتي وعطاء الغد منك وإلي، أنت مصباح الزمان ومن أنا شاعر قد جاد حرف الأبجدية، مقصد المرأة تبدي رايها في خططنا القادمة المستقبلية. أنت أم الجيل أنت قدوتي وعطاء الغد منك وإلي، أنت مصباح الزمان ومن أنا شاعر قد جاد حرف الأبجدية، مقصد المرأة تبدي رايها في خططنا القادمة المستقبلية. يا شريكة في البناء القادم صانع الأمجاد لا يخشى أذية، يا شريكة في البناء القادم صانع الأمجاد لا يخشى أذية، ثورة الأحرار قالت أنها وضعتك في الصفوف الأولية، ثورة الأحرار قالت أنها وضعتك في الصفوف الأولية، لن يكون الانتخاب القادم مثل ما كان انتخاب الأسبقية، سيكون الفكر منا وبنا، لن يكون الشعب للظلم ضحية. قلت عذرا يا تحية وطني يستحق الشعب في الخلف تحية.